نهجم بيدك، هاي شلون صورة حطيتها؟ خير ايش بيك؟ ولك احزن شنو هذا؟ هذا شنو؟ ولك هذا درع سحري. انا سمعت المصباح السحري، سمعت الخاتم السحري، السجادة السحرية، العصا السحرية، جدر السحري اول مرة اسمع به. يلا شو. شبيك شبيك، ما اريد الجدر المحروق بين يديك. اطلب واتمنى اللي تريده يصير. اطلب يا حجية، استنتي قولي. مع مال الجدر ما فيش مستحيل. ناخذ طلب الحجية؟ تفضل يا حجية. أتمنى شكلي يصير مثل هيفا وهبي. أنفخ بسيليكون خلي يصير كبير مثل كيم كارديشين كبيرة. صار حجية، تم قبول الطلب. اطلب حجي، شو تحب تصير؟ أني أتمنى أغير هاي اللي بصفي. تريد تغير بصفك؟ شنو قلت؟ تتمنى تغيرني؟ هو قال والله. اليوم جبت لكم انتم هذا الاخ. شلنا عالك افلت.